صباح الفل يا صباح الورد. في يا جماعة الفعل ده دلوقتي، ده فعل منفصل. الفعل اللي قدامكم ده فعل منفصل. يعني ايه zur Verfügung stellen؟ هذا الفعل معناه يتيح او يضع تحت تصرف، يتيح او يضع تحت تصرف. يبقى zur Verfügung stellen يعني يتيح أو يقدم أو يجعله جاهز أو يجعله تحت التصرف، تحت تصرف أي شخص. إزاي بقى بنعبر بالفعل ده يا جماعة؟ ادفص الحاجة اللي أنا بحطها تحت تصرف وهيخضع للأكوزاتيف. طيب هحط الحاجة دي تحت تصرف مين؟ تحت تصرف شخص هيخضع للضعف. يبقى jemandem etwas zur Verfügung stellen، يضع شيء تحت تصرف ايه؟ شخص. تمام. نجيب Beispiele، أمثلة. Wir stellen Ihnen unsere Dienste zur Verfügung. نحن في خدمتك، أو خدمتنا تحت تصرفك أو في خدمتك. بتساوي ايه؟ Wir sind für Sie da. Wir sind für Sie da. خلي بالك عشان الفيديو ده مهم وفيه معلومات مهمة كتيرة جدا جدا. وهذا الفعل تبع البي اينس يا جماعة، تبع الايه؟ البي اينس. فعل مهم، فعل مهم جدا. يبقى zur Verfügung stellen يعني يقدم او يتيح. خلي بالي ان zur Verfügung بتقع في نهاية الايه؟ الجملة. عايزكم كده ايه في تعليق تكتبوا لي بايشبيل من عندكم وانا اصحح لكم زي المرة اللي فاتت كده ان شاء الله. بشكركم على الايه؟ على الايه؟ الاجابات بتاعت المرة اللي فاتت. طيب مثال تاني. Das Unternehmen stellte der Öffentlichkeit seine Dokumente zur Verfügung. يعني جعلت الشركة وثائقها متاحة للجمهور. Das Unternehmen stellte der Öffentlichkeit seine Dokumente zur Verfügung. Das Hotel stellt Handtücher und Bettwäsche zur Verfügung. يوفر الفندق المناشف وبياضات الأسرة بتاعت السراير يعني. Das Hotel stellt Handtücher und Bettwäsche zur Verfügung. Die Firma stellt Mittel für Forschungsprojekte zur Verfügung. Die Firma stellt Mittel für Forschungsprojekte zur Verfügung. الشركة بتوفر الأموال اللازمة لمشاريع البحث. Alles، المثال ده جميل جدا. Alles, was die Kinder beim Schulausflug brauchen, werde von der Schule zur Verfügung gestellt. طبعا مثال غامض شوية، بس يا ريت تحفظوه صم عشان تطبقوا عليه أي صيغة وتعبير إيه على مزاجكم. يتم توفير كل ما يحتاجه الأطفال في الرحلة المدرسية من قبل مين؟ من قبل المدرسة. noch einmal تاني. Alles, was die Kinder beim Schulausflug brauchen, wird von der Schule zur Verfügung gestellt. انطقها تاني عشان المثال ده حلو ومهم. Alles, was die Kinder beim Schulausflug brauchen, wird von der Schule zur Verfügung gestellt. خلي بالك من الحتة دي بقى. mir steht، خلي بالك احنا جينا هنا stehen مش stellt. stehen zur Verfügung يعني يقع تحت تصرف أو مقدم أو جاهز أو متاح. Mir steht leider im Moment kein Internetanschluss zur Verfügung. Mir steht leider im Moment kein Internetanschluss zur Verfügung. لما تيجي تقول ايه؟ انا ما عنديش نت او الخدمة قطعة او الشبكة قطعة من عندي، هتقول المثال ده. Mir steht leider im Moment kein Internetanschluss zur Verfügung. وخلي بالي من zur Verfügung بتقع في نهاية الجملة مع zur Verfügung stehen. للأسف ليس لدي اتصال بالإنترنت في الوقت الحالي. الوقت الحالي يعني im Moment. يبقى يعني ايه zur Verfügung stellen؟ معناها ايه؟ يقع تحت تصرف او يقدم او ايه؟
او يتيحوا هذا الفعل مهم جدا. ما تنسوش يا جماعة حتة لايك صغيرة كده ايه وتعليق صغير، واشوفكم ان شاء الله الحلقة اللي جاية ان شاء الله. كان معاكم خالد النجار. بيست سوم نيكست مال تشوس.